من أجل القيام بواجبها الأخلاقي والديني والإنساني اتجاه أهلنا في غزة العزة للاستغاثة والنصرة. فانبثق عن هذا الاجتماع الذي عقد في مقر جمعية البركة بتاريخ 11/11/2023 هذه الجمعية الرائدة في هذا العمل الخيري لنصرة فلسطين. وهذه الجمعيات المتكونة من جمعية العلماء المسلمين الجزائريين وهي أم الجمعيات لا شك في ذلك، جمعية البركة، جمعية أمل اليتيم، جمعية مفاتيح الخير، والاتحاد الوطني لعمال التربية والتكوين، وكذلك جمعية مولود قاسم، وجمعية إسراء للثقافة والعلوم. إذن هذه الجمعيات اجتمعت من أجل أهداف حددت: الدعم المادي لفلسطين، هذا لنصرة هذه الأرض يعود علينا بالنفع، وإنه والله العلي العظيم لأؤمن به إيمانا مطلقا. والحمد لله. يقول الله عز وجل في سورة البقرة: ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب، وهذا الغيب نؤمن به. فهذا التكتل بإذن الله سيكون بركة على ابن العباس وعلى أبنائها وعلى ذريتها. الآن نعم. هذا بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أخوكم صلاح الدين عبد رئيس مكتب ولاية جمعية البركة. اليوم نحن الآن نحيي قضية مهمة، قضية مباركة ببركة الله وبقداسة الإله. اليوم حاولنا التكتل الأقصى لسيدي ابن عباس الذي تشرف عليه عدة جمعيات ناشطة في سيدي ابن عباس أن نحيي القضية الفلسطينية في نفوس الجزائريين عبر مأدبة غداء، وهي ستكون تحت شرف غزة الجريحة، إذ هي تستنصرنا ويقول الله عز وجل: وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر. حاولنا أن نجند كل هيئات الناشطة في ابن عباس والنقابات حتى نزرع فيهم العمل لفلسطين. كلنا نحب فلسطين، ولكن فلسطين اليوم تستوجب وقفة عمل. الذين آمنوا وعملوا الصالحات كذلك قال الله. فاليوم نحن آمنا كجزائريين، واليوم في ابن عباس أردنا أن نعمل الصالحات تجاه هذه الأرض المباركة. فكانت هذه الندوة ستكون حول كما ذكرت غزة الجريحة، وإن شاء الله سينبثق منها عمل من سيدي ابن عباس إلى غزة الجريحة، كما قلنا في الموضوع: طوفان من سيدي ابن عباس إلى الأقصى بإذن الله. جزاكم الله خيرا، شكرا لكم. 15,000 من بلاد الجزائر، 15,000 من بلاد الجزائر، وكثير من الصالحين والعلماء والزهاد والعباد استشهدوا مع صلاح الدين الأيوبي رضي الله عنه، كما صلاح الدين الأيوبي كذلك جاهدت معه غزة في ذلك الزمان. ولذلك انتم تشوفوا أحياء في غزة، واحد الحي اسمه حي الشجاعية. هذا حي الشجاعية من جاي؟ هذا أرخوه من زمان صلاح الدين الأيوبي رضي الله عنه وأرضاه. غيض من فيض يعني الصور أن نعبر عن مشاعرنا نحو الشعب الفلسطيني بصفة عامة وأهل غزة بصفة خاصة في هذه الأيام التي تتعرض إليها غزة لأبشع صور الدمار والتقتيل والتفجير.
فنحن مع إخوتنا هناك من أجل مساندتهم، ونطلب من الجميع مساعدة أهل غزة على الأقل من أجل الخروج من هذه القامة. متواجدون بدار المعلم بولاد سيدي العباس بدعوة من جمعية البركة وتكتل بعض الجمعيات الناشطة في الميدان الديني والدنيوي، ألا وهي كفيل اليتيم ككفيل اليتيم، سواعد الإحسان، مولد قاسم اللي برئاسة سي هشام، اللي اليوم إن شاء الله رانا بدعوة هذه من أجل تقديم التدعيم المالي والمادي لإخواننا ومن أجل نصرة غزة، اللي إن شاء الله نتمنى من ربي ينصرهم. المنظمة الجزائرية للإرشاد المستهدف والمحيطين مكتب سيدي العباس. اليوم شاركنا مع الإخوة نتاع البركة قبل كل شيء نترحم على الشهداء الأقصى، ونطلب من الجزائريين يساهموا ويعاونوا القضية الفلسطينية لأولادها. الجزائريين هو أولاد لهذه القضية الفلسطينية، وإن شاء الله بإذن الله هذا التكتل ينجح وتكون المأمورة إن شاء الله توصل إلى هذا كما نقدر. والسلام عليكم ورحمة الله. القدس وعكا نحن إلى يافا، في غزة نحن وقلب جنين، الواحد منا في نفس الإحساس بالقدس بالأصل.